عم نقوم هلا بتقديم الشبكة اللي تدمرت تقريبا من 3 اسابيع. كان كابلات، كان معدات، يعني حتى معدات شخصية، الكفوف، بنسات، قطاعات، بالقطارة، بالقطارة بجيكم. تفضل. يعني الكابل اذا ما موجود، يعني الشبكة هيك يعني انشدت، وعملت زرعت بدها دامين تمشي لهون، بدنا باقي الرافعه تمشي لهون لنرد نأهله مشان يرجع للعمل. فيعني شيء تعب يا اخي، شيء تعب. كلهم في القصف. يعني نطلب من الجهات المعنية يعني دعمنا بالرافعة. شيء تفرج هيك مقضينا، بدك تطلع العمود بدك 6 ساعات تطلع وتنزل تزحط. لون في رافعة، لون في رافعة ما بتعذب كل العذاب، وهالشغل هذا نص ساعة بخلص. ليعلوا قلبك ليسلموك الرافعة. كابلات ما في، يعني ايش في عندهم لك؟ بس مشان هالراتب يا اخي بلاك، بلاك كمان. اليوم بيجيك دفعة مصرات، وبكره بيجيك دفعة مصرات، وبعد بكره بيجيك تعويض. بعد هالعربشة هي تقول لهم على الرافعة جاهزة، غير جاهزة. والله الرافعة موجودة، ما في داعي لا يقطع السير، إذا جاية سيارة إسعاف كان بتعدي. برفع الكبيت كله بفرد سحبة، بدك ترفع عن واحد واحد وبالحبلة. بيجي حدا بدعمنا، ما حدا بدعمنا، الله يعطيهم العافية ويكتر خيرهم. بالبداية والنهاية عم نشتغل للشعب نحن. لو عم نشتغل لهم ما اشتغلنا الشغل كله شيخ. ما هو مشان راتبهم هذا اللي ما بيشتري حفوضات لاولادنا عم نشتغل نحن. اجرنا وثوابنا على الله. لو في رافعه من 3 ساعات نحن مخلصين تحت الشمس. ادنى المعدات ما في. هدول شارينهم من حسابنا الخاص. بدك تترجاهم رجال يشتروا لك بنسه. ولسه في حكي كثير، نردوا وجاوبوا وجاوبوا، ما جاوبوا رح نحكيه على العلن. مشان كثير شغلات ما بنخاف غير من الله نحن. الله يعطيك العافية خيو.